المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردانتنا متدري سيرة نبي خينا، سيرة نبي خينا في فيلمتو الراهي دبنا يجار مالتو وانت كسا دبنا نتاسسه الرهدون خينا سينا نبي خينا نبي كبجما كربي سبحانه وتعالى إسا كبجي إسا أومه نما كان كبجما تأيكنا بيكون دير كما تأيوان أرقمي في الردون كأننا هم بين إجوالين تين تكاهو ورون أما دالون يرو أما خنا الرهدون إساني خبيغا ننتاني مالي في كايون وانت أمان كنا ديما جرو وان دي بيس لتأيف تبتا تكو سوغافتني إجوالين دائم نريف لألتا جروني بيخ دائم نريف أمري نساتك كادا تبتا كوبا ميلا أكو مثلا أتليتي بيكما في كنين هندا واللسا وان هندا الرسوغا فتني بيكم الرهدون إساني سينا نبيي كبجمع خناهم بيكم كناف الرهدون إساني سينا نبيي كينا كبجمع خناهم بيكم دالوت إساني عمرين إساني ميغا كتاي أبان إساني غوستي إساني بكتون دالوت إساني خناهم بيكم جيجانا صحابوني رضوان الله عليهم إجولي إساني إلمان إساني برسيسا ترنجيشا سينا نبيي أكما سورة قرآن الراهي سورة تكبرسيسا دي تيجانا كناف نتلي فلك إساني خرا إساني خردفون نورتي درقامتا كنافي أدانتنا برچو قمناتي مي ولما نهابرنو ولما والبرسيسا قبابنان أكا تقا في قد داخلنا في مجايوتي سينا نما خبجما خنا كدبتميه نمن كدبتميه نكوفن كا يوم رددبني برچوداف نما خكاس سينا كنا ولما ولنتاني مي وربي نولا في سراهي حابرنو اسننجن وهندا هودرا درسودان حياة إساني تكاهو جرين إساني أكم تري إرغمان درتي سجل الرهلا لا يجانا كان هندا خدور سمالي دا مولده واسمه ونسبه هرنانتنا دلوت إساني تيفي مقا إساني تيفي نسب إساني تكاهو زري إساني الرادلة الرهي إلى الله يجانا ولد محمد صلى الله عليه وسلم نبين كينا نقا فرمان إساني راجراتو كيتدالة غند مكة المكرمات قيا إثنين تكاهو قيا ويتتات 12 من شهر ربيع الأول قيا كل لمي سودا باتي ربيع الأول كيسة جانا برد بشني في ترباتمي تك برد بشني في ترباتمي تك ميلادي أما الليني بيكما برد دلوت إساني عمل فيل جرمي بيكما عمل فيلين كوني بر أربعة كجرمو يجانا وهو العام الذي حاول فيه الأبرهة إني سني عمل فيلين كوني وانت عمل فيل جامي بيكميف فيل جتان 4 برا 4 جنمي وانت يا مميف برا أبرهان كعبادي قودا في هداتيك ربي سبحانه وتعالى إسا هونجسي إسا جبسي إسا هلاكي كما ثبت ذلك في سورة الفيل أكما سورة الفيل إن كيستي دبتمي جتان سورة الفيل سينا كان الراهي قوتو تي دبتي وانته في جتان والده أبان إسا جتشارا ينيو إسا جلو لا جتشارا أبان إسا عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف جرما مات قبل أن يولد النبي صلى الله عليه وسلم وصو نبي ربي نقاه فرمان إسان الرهاجرات هندلتيني إسا قراها إسا خيس جروه أبان إسا الرادوه كناف نبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم مدلتوه يتيمة إدلته هاتي سا آمنة بنت وهب جرمتي بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة جرمتي
yommuu isa deette booda akkuma amma dubbannetti abbaan isaa osoo inni garaa haadha isaa keessa jiruuhu oduu haati rasuula sallallahu alaihi wasallam ulfaan jirtuuhu irraa hiduu jechaadha. yommuu yeroon dahiinsa isiidhaa gahe yommuu deettee jette gara akaakayyuu isaatti gara akaakee isaatti gara abbaa isaa Abdul Muxxalibitti ergitee jechaadha. maaliidhaaf isa gammachiisuudhaaf akaakayyichi sii dhalate jettee gammachuudhaan itti ergitee jechaadha. Abdul Muxxalib illee dhufe yommuu dhufe kana maal godhe isa ol fuudhe ni ammate ni dhungate ودخل به الكعبة إسفوده كعبان سينه كعبان سينه ودعا له ربي سبحانه وتعالى قد إساف خلته وسماه محمدا محمد مكا جنم اللي إساف موقعسه أكم ربي القرآن إساك إساتي دبته وقال تعالى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فنسبه صلى الله عليه وسلم زرين إساء يوجنه قرأ أباتين إن زرين إساء ستف فمتي سجر وجين هلال فنسبه صلى الله عليه وسلم من جهة والده قرأ أبا إساء النسبني إساء تكاه زرين إساء هو محمد بن عبد الله محمد إلما عبد الله جرم إلما عبد المطلب إلما هاشم إلما عبد مناف إلما قصي إلما كلاب إلما مرة إلما بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضير بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضرة بن نزار بن معدي بن عدنان أجا كانت تلابتي عدنان أمو المانن إسماعيل الراهي ججار إسماعيل كإبراهيم عليه السلام نسبني إسا كأباتي في كهارا إيسات والقها يمو جنة لالو زرين جرى لمنيتو أكاكلي إساني كلاب بن مرة رتي والقها نججار كانت تانسوران أما هو رضاعة إسا بودا دلوت إساتي أكما بيكمو أكما برمي عادة عربا الراهي يمو دائمني تقول ألتيف دائما كان غرى باديات إرغاني gara baadiyyaatti hoosiftuu takka guddistuu isaaf barbaadanii yeroo daa'imummaa isaa yeroo ijoollummaa isaa duraanii kana baadiyyatti dabarsaa jechaana. Qilleensa baadiyyaa qulqulluu kana keessatti guddata haala fayyaa guutuu ta'een akka guddatuuf jecha waggaa dhaloota isaa duraanii kana gara baadiyyaatti erganii jecha akka gaamaan cimee guddatee jedhuuf jecha. Kanaaf Abdul Muxxalib illee maal godhe nabi Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam dirqama isarratti ta'e nabi Muhammadiif guddistuu takka kunuunsiftuu isaaf barbaaduun yommuu kana dubartoonni gosa banii Sa'adaa jedhamtu irraahi gara Makkaa dhufte ijoollee guddiftuu takka ijoollee kunuunsiftuu barbaacha jechaadha. Isaan keessaahi dubartii takka Halimata Sa'diyyaa jedhamtutti isaan keessa ture. Isiin tuni yaa ta'u malee dubartoonni hedduun isaanii ni argatanii jechaadha. Ilmaanan ijoollee guddisan tanniin yommuu argatan akka tasaa ta'ee Haliimaan wahuu hin arganne nabi Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam. Haa ta'u malee nabi Muhammad fudhachuudhaaf hin barbaanne hin kakaane maaliif waan inni abbaa hin qabneef waan inni yatiima ta'eef ilma abbaa hin qabne ta'eef kanaaf jecha fudhachuu irraahi ceem'itee jechaadha. Yommuu kana walaakinnahaa yaa ta'u malee itti hin tolle harka duwwaa deebi'uun yommuu hiriyyoonni isiidhaa waahiloonni isiidhaa warroon isii waliin ijoollee barbaacha dhufan argatanii gammachuudhaan deebi'an isiin harka qullaa deebi'uun waa isiin gammachiifne. Kanaafuu dirqama irratti ta'e mucamaa abbaa hin qabne kana mucama yatiimaa kana fudhattee deebi'uun jechaadha. Haa ta'u malee dubbiin akkasii miti. Dubbiin faallaa kana turee jechaadha. Falammaa akhadhatuhu wajadat min barakatihi yommuu isa fudhatteehu barakaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mana isiitii fi dahuu isiitii fi waa hunda keessattuu rabbiin barakaa isii buusee jechaadha. Barakaa amma dura takkuu hin argine
بركة هدو أرغتيشانا فمكث صلى الله عليه وسلم في بني سعد سنتين يومو كان نبي محمد صلى الله عليه وسلم بني سعد وقال ما في توريجتشانا وقال ما دراني أكما بيكمو وقا كنون صفما مدة الرضاع جرمي أفان رباتين أكما بيكمو جتشانا ثم ذهبت به يومو خناهي وقال ما قوتتين أمنتين جنان إسافوتي قرها إسا آمناتي ديمتين حليمان جتشانا كان ديبسو دافي متخايون إسيدا كديمتي يرو ديرفتشو داف يرو بري هاريا إسا إسيدا فكر إيرسيتو غافي داف فوتي ديمتين جتشانا جالا لسام ولما بلغ الخامسة من عمره أكو مسان هات الليل يرو ديرسيتي في يومو وقاشا نيسوغه وقعت حادثة وانتي هم برمين تك أرقم تيجانا وانتي وهي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مدة تيجانا سنس بكفما لبيسا جانا فقد جاء جبريل إلى محمد صلى الله عليه وسلم وهو يلعب مع الغلمان وصم نبي محمد صلى الله عليه وسلم إجولي والانتبتوه جبريل الترفيه فأخذه إسا قبه إسا كفسه وشق صدره لبيسا بقسه واستخرج إسا خيسا هباسه قلبي إسا واستخرج منه إرقس قلبي إسا دنر هباسه كتافوني جننا فوني وهي الراكته فقال إسان جده هذا حظ الشيطان منك كوني قودة شيطان نسر راهيك أبو جريج جر الراه باسير قراونا قريب ودجر ثم غسله يموكنا قلبي ساتنا فودي ميجي جر في طست من ذهب بماء زمزم سهانا وي كوركي الراهجة مين خيسك هاي بشان زمزماتين لبيسا كان ميجي جر قلبي سا كان ميجي جر ثم أعاده كما كان أكو مدورة ترتتي إسي ديبسي جر بان سينا خنهاسة وأنس رضي الله عنه مال جره راوي الحديث حديث خنخاسة وقد كنت أرى المخيط في صدره أنين كنت تهجر أنس رضي الله عنه يومو بكتو عملياتك هو أمو بقفما جبريل بقسي سانو دخان خدا سني نمدة نبي محمد إراهي كأرغو تهجر يومو خنا يجولين كني في غني حليمتي من وان نبي محمد صلى الله عليه وسلم مدة خنا حليمتي في قران همني جتشارا وان إسا مدة خنا ركنا نميلي وهيد فني لفان دهني كنا قران جاني كنا يتمن يومو كان حليمان صداتي وان إسا مدة خنا صداتي فوتي غر هذا إساتي ديبسي جتشارا أردان تنافي أسمرت قولابنا سينان هنو منه اتفوفا سينا أكان جالتمتو أكان فلتمتو نما كبجما في نما جالتما كرب سبحانه وتعالى قرآن إساك يستي إسفار سجد أكو مسن ما نبيوتا هنقف نبيوتا اللي إستي سينا نبي محمد تكاهو سيرا نبي محمد في فلتمتو الراهي دبنا دلوت إساني الراهي كمدي هنقا دعا إسانيت سينا إساني قل كل دبنا ختابة صحيحين الرافي أكو مسن بك أددا كل تي الراهي سينا إساني دبتشو رافدين نولين ترى هاga يمو برا إن شاء الله سقطتا التآنون بودا خنا هي مالا كسام مدتي ولين اتفوفنون أسمرت تقولمنا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحمل هم هذه الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين